في المقطع الماضي توقفنا عند ثورة 1936 التي استمرت 4 سنوات. نفذ خلالها الثوار قرابة 11,000 عملية أدت إلى هلاك 1800 بريطاني و1500 صهيوني، بينما استشهد 3000 من الفلسطينيين والمتطوعين العرب وجرح 10,000. أعد الصهاينة أنفسهم جيدا لمعركة احتلال فلسطين بعد تعهد بريطانيا وأمريكا والأنظمة العربية الوظيفية بإقامة دولتهم وحمايتها. كان الهدف من المعركة القادمة كسر الروح المعنوية للمقاتل الفلسطيني والعربي وتبرير سيطرة العدو على فلسطين بأنه تم بالحرب والقوة العسكرية. قررت الدول العربية دعم المقاتلين الفلسطينيين ب1,000,000 جنيه، لكن لم يصل منه أي شيء، وأرسلت بنادق قديمة أو تالفة. أما البنادق الجيدة فبيعت للفلسطيني بأضعاف ثمنها المعتاد. بينما حصل العدو على أحدث الأسلحة الخفيفة والثقيلة من الجيش البريطاني وبقية الدول، ودعمته الوكالة اليهودية ب250 مليون دولار. أرسلت الجيوش العربية 13,000 جندي و3,600 متطوع ضمن جيش الإنقاذ و2,400 متطوع فلسطيني تحت لواء جيش الجهاد المقدس، و1000 متطوع من الإخوان المسلمين لمواجهة 69,000 مقاتل ضمن العصابات الصهيونية تدعمهم بريطانيا التي كانت تتدخل كلما ضاقت عليهم السبل. كان دور الجيوش العربية وجيش الإنقاذ سحب السلاح من الفلسطينيين وتسليم القرى والمدن بلا قتال سوى معارك شكلية، ورغم ذلك فقد خاض المقاتلون الفلسطينيون والعرب معارك بطولية أذاقت العدو الويلات حتى أجبرتهم الجيوش العربية على قبول الهدنة. استغل العدو الهدنة لتعزيز قواته، فبلغ عددها 120,000 مقاتل مدعومين بمرتزقة من أوروبا وبصفقات سلاح بلغت 25,000 بندقية، 5,200 رشاش، و54 مليون طلقة، 25 طائرة مقاتلة ألمانية. وشكل قواته ضمن جيش موحد، بينما ازدادت القوات العربية فرقة وتشرذما، وطلب الفلسطينيون السلاح لكنهم لم يحصلوا على أي شيء. طلب حسن البنا من الجامعة العربية الإذن لدخول 10,000 متطوع من الإخوان المسلمين فدون جنون الأنظمة العربية التي حضرت الجماعة واعتقلت مقاتليها من الجبهات. بعد استئناف القتال ارتكب العدو العديد من المجازر التي أدت لارتقاء 15,000 شهيد فلسطيني وتهجير 60% من السكان وتدمير 478 قرية. احتل العدو مدن يافا وحيفا والناصرة وعكا واللد والرملة وصفد وطبرية وبئر السبع وعسقلان وبيسان وشفا عمرو و581 قرية، وهو مع مجموع مساحته 78% من أرض فلسطين، سواء بالقوة العسكرية أو تسلمها من الأنظمة العربية بلا قتال كما حصل في منطقة المثلث. نتج عن حرب النكبة بقاء 153,000 فلسطيني فقط في الأرض المحتلة عام 1948، وهي 78% من مساحة فلسطين، وهؤلاء الذين يعرف أحفادهم اليوم بفلسطيني الداخل المحتل. كذلك هجر أكثر من 300,000 إلى الخارج، منهم 110,000 إلى الأردن، و100,000 إلى لبنان، و82,000 إلى سوريا، و12,000 إلى بقية الدول. بينما بلغ عدد سكان الضفة الغربية وقطاع غزة 1,000,000 فلسطيني، أكثر من نصفهم من اللاجئين. كما سيطرت الحكومة الأردنية على الضفة الغربية، بينما خضع قطاع غزة للسيادة المصرية. في حرب حزيران 1967 انسحبت الجيوش العربية بلا قتال حقيقي، مخلفة وراءها 73,000 جندي بين قتيل وجريح وأسير، وفقدت 80% من عتادها الحربي، ونزح 500,000 عربي. خلال 6 أيام فقط احتل العدو الضفة الغربية وقطاع غزة وسيناء والجولان وشبعة، وهي أراضٍ تبلغ مساحتها 3 أضعاف ما احتله خلال حرب 1948. أثبتت هذه الحرب عدم رغبة الجيوش العربية بتحرير فلسطين، فتشكلت فصائل العمل المسلح، وخاصة في منطقة غور الأردن الذي أصبح قواعد انطلاق المقاتلين للتسلل إلى فلسطين وتنفيذ العمليات الفدائية ضد الاحتلال. قرر العدو تدمير هذه القواعد، فاقتحم الحدود الأردنية متجها نحو بلدة الكرامة. أمرت قيادة الجيش الأردني مشهور حديث الجازي قائد القوات المرابطة في المنطقة بعدم التصدي للتوغل الصهيوني، لكنه عصى الأوامر وانتصر في معركة الكرامة. ازداد العمل الفدائي شراسة بعد معركة الكرامة، وتطوع عشرات الآلاف من الفلسطينيين والعرب ضمن الفصائل الفلسطينية. أدركت الأنظمة الرجعية العربية خطورة الأمر، فعملت ضمن خطة محكمة من خلال نشر الإشاعات وتشويه الفدائيين واستغلال أخطائهم للوقيع بينهم وبين الجيش الأردني. فحصلت أحداث أيلول الأسود المؤسفة عام 1970، والتي راح ضحيتها قرابة 4,000 جندي أردني مقابل 20,000 فلسطيني.
انتقلت بعدها الفصائل الفلسطينية إلى لبنان، وكانت هناك أكثر قوة وأشد تنظيما، حيث امتلكت الأسلحة الثقيلة من مضادات طيران ومدفعية وصواريخ. حصلت حرب أكتوبر 1973 والتي أكدت بأن أنظمة الطوق العربي مصر وسوريا والأردن قد باعت فلسطين واشترت شعوبها بالأوهام. فبعد الانتصارات العظيمة في بداية المعركة وصلت الأوامر من القيادات لتغيير النتيجة لصالح العدو، فكانت كلها حروب لوصول هذه الأنظمة لطاولة المفاوضات والسلام مع العدو، وإقناع الشعوب العربية بأن هذا هو الانتصار وأن المقاوم مخرب ومفسد. تصاعدت المقاومة الفلسطينية بعد حرب أكتوبر 1973 وشنت حربا كبيرة ضد المصالح الصهيونية في كل مكان، ولكنها فشلت في تحقيق النتائج المرجوة بسبب غياب الوازع الديني، كونها تنظيمات قومية وماركسية، كذلك بسبب تآمر الأنظمة العربية التي دفعت الملايين من أجل إيقاد الحرب الأهلية اللبنانية عام 1975. اجتاح العدو جنوب لبنان عام 1948 ردا على عملية الساحل التي نفذتها مجموعة دلال المغربي، وبعد 4 سنوات قرر العدو احتلال لبنان وحاصر بيروت. استمر الحصار حتى استسلام ياسر عرفات وفصائل منظمة التحرير والاتفاق على خروجهم من لبنان إلى تونس، واضطروا لاحقا لخوض العملية السياسية ومفاوضات التسوية في أوسلو ومدريد. ازدادت شعبية التيار الإسلامي بعد الثورة الإسلامية التي وقعت في إيران عام 1979 وأطاحت بنظام الشاه الموالي للغرب، كذلك بسبب الحرب الأفغانية التي بدأت في ذات العام واستمرت حتى إسقاط الاتحاد السوفيتي عام 1989. وما رافق تلك الفترة من نشاط العلماء والدعاة والمنشدين في إعادة المسلمين لدينهم. اشتعلت الانتفاضة الفلسطينية الأولى بعدما قام أحد الصهاينة بدهس عمال فلسطينيين بشاحنته. ارتقى خلال الانتفاضة الأولى 1550 شهيد، وأصيب 90,000 فلسطيني بجراح، كما اعتقل قرابة 200,000 فلسطيني في سجون الاحتلال، بينما خسر العدو 3492 جندي ومستوطن بين قتيل وجريح. انتهت الانتفاضة بتوقيع اتفاقية أوسلو التي أدخلت السلطة الفلسطينية تحكم الضفة وقطاع غزة. بدأت الانتفاضة الثانية باقتحام شارون للمسجد الأقصى، وأدت لارتقاء 4412 شهيد وجرح قرابة 48,000 فلسطيني، بينما خسر العدو 5600 جندي ومستوطن بين قتيل وجريح. انتهت الانتفاضة بتحرير قطاع غزة وانسحاب الاحتلال منه. أثرت المقاومة الفلسطينية الجندي جلعاد شاليت واحتجزته في قطاع غزة وطلبت بالإفراج عن أسرى فلسطينيين مقابل إطلاق سراحه. أسرت المقاومة اللبنانية جنديان صهيونيان، فشن العدو حربا على لبنان استمرت 34 يوما، خسر العدو خلالها 2793 جندي ومستوطن بين قتيل وجريح. ارتقى خلال الحرب 1200 شهيد و1100 جريح، ونزح 1,000,000 لبناني. اجتاح الاحتلال قطاع غزة محاولا استعادة الجندي، لكنه فشل في تحقيق أي من أهدافه، وتكبد خسائر بشرية بلغت 642 قتيل وجريح. في المقابل ارتقى 1417 شهيد وجرح 5380 فلسطيني خلال 22 يوما من العدوان. انطلقت المعركة الثانية بين الاحتلال والفصائل الفلسطينية في قطاع غزة ردا على اغتيال القائد أحمد الجعبري، واستمرت 8 أيام تم خلالها قصف تل أبيب والقدس بصواريخ محلية الصنع. استشهد خلالها 155 شهيد وجرح 971 آخرون، بينما خسر العدو 672 من جنوده ومستوطنيه قتلى وجرحى. وقعت المعركة الثالثة في قطاع غزة ردا على اغتيال 7 من كوادر المقاومة في أحد الأنفاق، وإقدام المستوطنين على خطف وحرق الطفل محمد أبو خضير. استمرت المعركة 53 يوما، وصلت خلالها الصواريخ الفلسطينية إلى حيفا. بلغت حصيلة الشهداء 2322 شهيد، أما الجرحى فتجاوز 11,000، بينما خسر العدو 5895 من جنوده ومستوطنيه بين قتيل ومصاب وأسير. انطلقت انتفاضة القدس ردا على حرق المستوطنين لعائلة دوابشة وتصفية هديل الهشلمون في الخليل، واستمرت قرابة 3 سنوات من الهجمات اليومية التي تنوعت بين طعن ودهس وإطلاق النار، راح ضحيتها عشرات الصهاينة. وقعت معركة غزة الرابعة ردا على اعتداء الاحتلال على المصلين في المسجد الأقصى خلال شهر رمضان، واستمرت 11 يوما شهدت خلالها استعمال صواريخ فلسطينية تغطي مساحة فلسطين التاريخية. ارتقى خلال المعركة 280 شهيد، وأصيب حوالي 8,000 فلسطيني بجراح،
بينما بلغت خسائر العدو 883 جندي ومستوطن في عداد القتلى والمصابين.